أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى أولئك أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى. أولئك الذين اشتروا الضلالة أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى أولئك أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى بالهدى. أولئك الذين اشتروا الضلالة أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى. فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين فما رب فما ربي فما ربحت ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. فما ربحت فما ربحت تجارتهم فما رب فما ربحت تجارتهم فما ربحت تجارتهم وما ربحت تجارتهم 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 رتهم تجارتهم تجارتهم فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين وما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. فما ربحت حبرحة فما ربحت تجارتهم فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا مثلهم كما مثل الذي الذي استوقد نارا. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. كمثل الذي استوقد نارا كمثل الذي قد نارا. فلما
ما حوله ذهب الله بنورهم ولما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في بنورهم فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في وتركهم ظلمات لا يبصرون وتر وت- وتر وتركهم في ظلمات لا يبصرون وتركهم في ظلمات لا يبصرون وتر وت- وتركهم في ظلمات لا يبصرون दोबारा पढ़िए बेटा أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى أولئك أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين فما رب فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين فما ربحت تجارتهم فما ربحت فما ربحت تجارتهم وما وما كانوا كانوا وما كانوا مهتدين مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم ولما ولما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ما حوله ذهب الله بنورهم ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون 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 يبصرون